Mojtahid Online Academy. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي متابعي قناة مجتهد Math، مرحبا بكم في حلقة جديدة في تتمة ديالنا لسلسلة دروس الرياضيات للسنة الثالثة إعدادي. إذن في هذه الحلقة هذه إن شاء الله غادي نكملوا الشرح ديالنا ديال الدرس ديال développement et factorisation، النشر والتعميل. في الجزء الأول درنا développement وشرحنا كاع القواعد اللي كاين في développement. في هذه الحلقة هذه ان شاء الله غادي نشوفوا la factorisation وغادي نشرحوها ان شاء الله مزيان. ما عليك الا تكمل معايا الحلقة حتى الاخر وان شاء الله غادي تفهم كلشي مزيان. اذا ندوزو نبداو الشرح ديالنا بلا ما نضيعوا الوقت. نبداو بواحد définition هنايا: factoriser, c'est transformer une somme ou une différence en un produit. يعني التعميل هو انك تحول واحد الجمع ولا واحد الطرح لواحد الضرب. كيفاش جمع ولا طرح؟ يعني حد زائد حد ولا حد ناقص حد، نحولو لواحد حد ضارب في حد. نشوفو des exemples. مثلا عندي هنايا 3a plus 3b، عندي هنايا الحد الاول هو 3a والحد الثاني هي 3b. شنو هي 3a؟ هي 3 fois a، و 3b هي 3 fois b. شنو كيبان لكم هنايا؟ عندي واحد ال facteur commun، شنو هو؟ هو 3. 3 كتعاود في هذا الحد وكتعاود في الحد الاخر. شنو غادي ندير؟ factoriser ب 3، غتبقى ليا 3 fois a plus b égale 3 a plus b. اذا هنايا حولت واحد la somme اللي عندي هنايا 3 a plus 3 b plus، حولته لواحد الضرب اللي هو 3 fois a plus b. اذا هذا هو التعميل. نشوفوا مثال اخر باش نفهمو. عندي 5 a moins 5 b. Alors 5 a هي 5 fois a و 5 b هي 5 fois b. كيبان لكم هنايا ان 5 facteur commun، كاينه في الحد الاول وكاينه في الحد الثاني. اذا شنو غادي نديرو؟ غادي نعملو ب 5، بقى لينا 5 fois a moins b égale 5 a moins b. هنا حولت واحد différence ناقص اللي عندي هنايا 5 a moins 5 b، حولتها لواحد produit اللي هي 5 fois a moins b. جيد، ندوزو نشوفو les propriétés اللي عندنا هنايا في la factorisation. اذا عندنا deux propriétés اللي مهمين بزاف. الخاصية الاولى، الى عندي k fois a plus k fois b راه كتساوي k عامل a زائد b، يعني كنعمل بديك k و plus كتبقى كما هي الوسط. نشوفو des exemples باش نفهمو مزيان. عندي هنايا 7x plus 7y égale 7 fois x plus 7 fois y. اذا هنا عندي 7 facteur commun، هي العامل المشترك هنا، كنعمل ب7 كيبقى ليا 7 عامل x plus y. نشوفو مثال اخر باش نفهمو مزيان. عندي 4x plus 8 égale، اذا 4x هي 4 fois x و 8 هي 4 fois 2، حيت انا هنا كنقلب على ال facteur commun، كنقلب على العامل المشترك. يعني كما كتلاحظوا عندي هنايا 4 facteur commun كنعمل بها، alors égale 4 fois x plus 2. شوفوا مثال اخر باش نفهمو مزيان. عندي هنايا 3x y plus 5x y au carré égale 3x y هي 3 fois x fois y، و 5x y au carré هي 5 fois x fois y fois y. Alors هنا شنو هو العامل المشترك؟ شنو هو ال facteur commun هنايا؟ هو x y. اذا تنعمل ب x y، شنو كيبقى ليا في le terme الاول؟ كتبقى ليا 3، او في ال terme الثاني كتبقى ليا 5 y. اذا هاد la propriété سهلة بزاف. نشوفوا la deuxième propriété. Alors عندي هنايا k fois a moins k fois b égale، كنعمل ب k بداك ال facteur commun، كتبقى ليا k عامل a moins b. نشوفوا des exemples باش نفهمو مزيان. Alors عندي هنايا 1 sur 2 x moins 3 sur 2 égale 1 sur 2 هي 1 sur 2 fois x moins 3 sur 2 هي 1 sur 2 fois 3. شنو هو ال facteur commun عندي هنايا؟ هو 1 sur 2. كنعمل ب 1 sur 2، كيبقى ليا في le terme الاول x moins في le terme الثاني كتبقى ليا 3. نشوفوا مثال اخر باش نفهمو مزيان. عندي 2 racine 3 a moins 2 a. 2 racine 3 a هي 2 fois racine 3 fois a، و 2 a هي 2 fois a. Alors ال facteur commun هنايا هو. 2 a. اذا كنعمل ب 2 a، يبقى ليا في الطرف الاول racine 3، وفي الطرف الثاني كتبقى ليا 1، حيت اي حاجه كتبقى مضروبه في 1. ندوزو نشوفو مثال اخر. 3x au carré moins 9x égale. اذا 3x au carré هي 3 fois x fois x، moins 9x هي 3 fois 3x. اذا هنايا 3x هو العامل المشترك هنايا. اذا كنعمل ب 3x، الطرف الاول كيبقى ليا x، وفي الطرف الثاني كتبقى ليا 3. Très bien. اذا هادو هما جوج les propriétés اللي عندنا في ال factorisation، ساهلين بزاف، ما فيهمش شي صعوبه اللي هي كبيره، وان شاء الله غادي نزيدو نخدمو عليهم في السلسله ديال التمارين اللي غنعطيكم. دابا غادي ندوزو نشوفو les différents cas de factorisation، يعني مختلف الحالات اللي عندنا في ال factorisation. اذا عندنا ثلاثه ديال الحالات. الحاله الاولى factorisation sans parenthèses، الحاله الثانيه factorisation avec parenthèses، وفي الحاله الثالثه factorisation double. نبداو بالحاله الاولى factorisation sans parenthèses، تعميل بدون اقواس، فاش ما تيكونوش عندي الاقواس. L'exemple مثلا عندي هنايا 3x moins 2، هنا خصني ندير لها التعميل. 12 هي 3 في 4. Alors 3x moins 2 égale 3 fois x moins 3 fois 4. اذا العامل المشترك هنايا هو 3، اذا كندير factorisation par 3، كتخرج ليا 3 fois x moins 4. نشوفو مثال اخر. عندي هنايا 4x moins 2. Alors 4x هي 4 fois x، و 2 هي 2 fois 1. Alors 4 هنا هي 2 fois 2. Alors égal 2 fois 2 fois x moins 2 fois 1. Alors هنا ال facteur commun شنو هو؟ هو 2. كنعمل ب 2، كتبقى ليا 2 fois 2x moins 1. ندوزو نشوفو الحالة الثانية factorisation avec parenthèses، يعني الحالة فاش يكون عندي الأقواس. ناخذ واحد المثال باش نفهمو مزيان. عندي هنايا 5 moins x fois 2x plus 1 moins 2x plus 1 fois 7x plus 3. شنو هو ال facteur commun هنايا؟ هو 2x plus 1، هذا كاملو هو ال facteur commun. اذا غادي نعمل ب 2x plus 1، غتبقى ليا في الطرف الاول 5 moins x، اذا كنحل القوس كبير 5 moins x moins، وفي الطرف الثاني 7x plus 3. ما ننساش الاقواس، ندير الاقواس égal 2x plus 1. كنحيد الاقواس وكنرد البال ديك ال moins ننشرها داخل الاقواس. Alors 5 moins x moins تنشرها داخل الاقواس كتعطيني moins 7x، moins fois plus كتعطيني moins 3 égal 2x plus 1 fois، نعزل les nombres بوحدهم و les inconnues بوحدهم، 5 moins 3 moins x moins 7x égale 2x plus 1 fois 5 moins 3 égale plus 2 moins x moins 7x égale à moins 8x. هنا غادي نكون ساليت التعميل ديالي. ندوزو نشوفو الحالة الأخيرة، هي فاش تيكون عندي factorisation double. يعني كيفاش double؟ كندير factorisation على جوج المرات. نشوف واحد المثال باش نفهمو مزيان. عندي هنايا 7 fois x moins 1 plus 2x au carré moins 2x. Alors هنايا الا جيت بغيت ندير la factorisation، ما عندي هنايا حتى facteur commun. اذا شنو غادي ندير؟ غنبدا ب 2x au carré moins 2x، غادي ندير ليها la factorisation. و 7 fois x moins 1 غتبقى كما هي. 2x au carré هي 2 fois x fois x moins 2x هي 2. Fois x fois 1 égale 7 fois x moins 1 كتبقى كما هي، كنعمل ب 2 x كتبقى ليا 2 x، عامل في الطرف الاول كتبقى ليا x moins، في الطرف الثاني كتبقى ليا 1. اذا حتى لهنا تنكون ساليت التعميل الاول. Alors عندي 7 fois x moins 1 plus 2 x fois x moins 1. اذا هنا غادي نعاود ندير la factorisation حيت خرج عندي واحد ال facteur commun. شنو هو؟ هو x moins 1. اذا غادي نعمل ب x moins 1 كلها، غندير قوس، غيبقى لي في الطرف الاول 7 وفي الطرف الثاني 2 x. دابا غادي نكون ساليت التعميل ديالي. حتى لهنا غادي يكون الشرح ديالنا la factorisation سالا. طرقنا les propriétés اللي كاينين في la factorisation وشفنا الحالات بثلاثه اللي كاينين في التعميل. La factorisation بسيط بزاف، داكشي اللي باقي غادي نزيدو نديطايو فيه اكثر في السلسله ديال التمارين ان شاء الله. ما عليكم الا تدعمونا وتبارطاجيو المحتوى مع الاصدقاء ديالكم باش يوصل المحتوى ديالنا لاكبر عدد ممكن من التلامذ وكل شيء يستافد. تسناونا في الجزء الثالث اللي غادي نديطايو فيه مزيان l'identité remarquable، المتطابقات الهامه. نشوفكم في la vidéo الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.